دلوقتي يا جماعة جه دور ان انا ابدأ اجهز الرسمة بتاعتي للاتش فاك. طيب انا دلوقتي كمهندس ميكانيكا زي ما كنا متعودين على الاوتوكاد ان انا بحب دايما تبقى الرسمة بتاعتي لونها رمادي، وببدأ اشيل الجريدز بتاعتي عشان ما يضايقنيش في الشغل، وببدأ اظهر الاسماء. ازاي هنعمل الكلام ده دلوقتي على الريفت؟ هنيجي نشوف دلوقتي. اول حاجة بقوم دايس حاجة اسمها في ده اختصارها، اسمها visibility and graphics. بتتجاب منين؟ من view visibility and graphics. ده الاختصار بتاعها. ببدأ افتحها. دلوقتي احنا اتفقنا ان احنا لينك، يبقى انا هروح على ريفت لينكس. انا دلوقتي ده هوست، انا مستضيف حد، فانا هبدأ اعمل ايه؟ يعني الاستضافة، انا الشخص انا مستضيفه هبدأ عايز اتحكم في الحاجات اللي انا اقدمها له، فاقوم اعمل ايه؟ باي هوست فيو. ليه باي هوست فيو؟ لان انا هبدا استضيف الايه، الفيو دوت، عشان اعرف اتحكم، اعرف مثلا اعزمه على بيبسي، اقدم له شاي، فلازم ابقى انا متحكم، يبقى الشخص ده عندي. فانا بقوم قايل له باي هوست فيو باي لينكد فيو، واختار الفيو بتاعي اللي هو الدور التاني. بقوم دايس ابلاي. بعد كده بقوم عامل كاستم. ايه كاستم ده بقى؟ ان انا ببدا اعرف اتحكم براحتي في الفيو، اعرف اعزم الضيف براحتي. انا خلاص جبته البيت عندي، الراجل بقى قاعد عندي في الصالون مثلا، اقدم له البيبسي، اقدم له شاي، اقدم له اللي انا عايز. بقوم جاي من عند كاستم، انوتيشن، كاستم تاني، بقوم معلم على اي واحده اول، قوم عامل ان مارك، قوم دايس على الروم تاجز ده انا عايز اظهرها حاليا عشان الاسماء تبقى عندي، قوم دايس اوكي. هاجي ابص كده هلاقي فعلا الجريدز ايه اختفت، والايه والاسماء ظهرت. طيب ايه الفيزابيليتي اند جرافيكس دي اللي هي اللي اختصارها في؟ عباره عن ايه؟ دي بتكون مسؤوله قدامي في الريفت عن اخفاء او اظهار الحاجات اللي انا عايزها في الموديل. يبقى زي كده مثلا لو استرجعنا الكات شويه، انا كنت بتعامل باللايرز. الريفت هنا ما بيتعاملش باللايرز، بيتعامل بالاليمنت، يعني كل حاجه بيبقى اليمنت او بيبقى بارامتر مخصوص عندك. طيب فانا الفي دي او الفيزابيليتي اند جرافيكس دي المسؤوله عن اظهار او اخفاء الاليمنت. بتبقى متقسمه كده قدامي: موديل كاتيجوريز، انوتيشن، اناليتيكال، امبورتد حاجه، يعني مثلا انا حاطط حاجه، فلتر هنتكلم عنها قدام شويه، ريفت لينكس. طب احنا دلوقتي عرفنا ايه الريفت لينكس دي وتعرفنا عليها. طيب ايه الحاجات التانية؟ وليه الحاجات التانية عندي هنا مضلمة كده او مقفولة ليه كده؟ خدها قاعدة: اي حاجة تيجي تحاول تفتحها في الريفت وتلاقيها مقفولة ما تعرفش تتحكم فيها، فانت اعرف ان انت اصلا انت اللي قافلها، او انت مش مخلي الريفت يتحكم فيها. طيب ازاي اخليه يتحكم فيها؟ لو دوست انا هنا كنسل كده ورحت عند الفيو تمبلت، ورحت عامل ميكانيكال بلان، وجيت هنا كده هلاقي شايفين الفي جي دي اهي الموديل. لو انا رحت عامل كده على الموديل ودوست اوكي ورجعت دوست في تاني، هلاقي ايه؟ اقدر اتحكم فيها. يبقى انا الحاجات دي بعرف اخليها تظهر لي اللي انا اتحكم فيها او ما تظهرليش منين؟ من الفيو تمبلت. جميل. لو انا جيت عند الانوتيشن هلاقيها برضو ايه؟ ما اقدرش اتحكم فيها. كنسل الاول واقوم جاي هنا كده وابدا اخليهم من ايه؟ كل حاجه تظهر لي. اقوم دايس اوكي، ادوس في هلاقيها ظهرت. طيب ايه الفي دي؟ احنا زي ما قلنا ده المسؤولة عن الحاجات اللي في الموديل اذا كانت تظهر او تختفي. اول حاجة الموديل كاتيجوريز. طيب من اسمها الموديل كاتيجوريز، يعني هو مقسم لي الموديل لكاتيجوريز معينة، لتصنيفات معينة. الاير تيرمينال، لو انت عايز الاير تيرمينال دي تظهر خليه عليها علامة صح، لو انت عايزها تختفي شيل علامة الصح. نفس الكلام للضغط، نفس الكلام للسبرينكلر، نفس الكلام لاي حاجه. اي حاجه عندك في الموديل عايز تخفيها او عايز تظهرها هتقوم جاي من عند موديل كاتيجوريز وتبدا تخفيها او تبدا تظهرها. طيب ايه الانوتيشن؟ الانوتيشن من اسمها الانوتيشن، الاسماء، التاجز، كل حاجه. الجريدز زي ما احنا خفينا، احنا كنا عايزين نخفي الجريدز، كنا عايزين نظهر الاسماء، فانا خفيت كل حاجه زي الجريدز والحاجات ديت وخليت الاسماء بس. طيب ايه الاناليتيكال موديلز دي؟ برضو من اسمها الحاجات اللي هي بتتعمل لها اناليسيز. والامبورت كاد او الكاتيجوريز قصدي، دي بتكون الحاجات اللي انت عاملها امبورت عندك في المشروع. الفلتر هنتكلم عنه اكتر لما نيجي نخش عليه. هو اختصارا بيعمل ايه دلوقتي؟ هو لو انت عايز حاجه معينه تظهر، لو انت مثلا عندك مواسير متقسمه لكذا حاجه، مثلا ماسوره حريق وماسوره شرب مثلا، وعايز تخفي المواسير، فانا هخفي المواسير. هم عامل ايه؟ هم جاي من عند الموديل كاتيجوريز
واقوم دايس على بايب وابدا اخفيها، اقوم عامل كده عليها، اقوم شايل الصح بتاعتها فين بايبس اهي. خلاص كده هي اختفت. طيب انا عايز اخلي بس ماسورة الفاير بس هي اللي تبقى ظاهرة، فاقوم من فلتر كده اقوم قايل له ماسورة الفاير، او مثلا واعملها هنا كاتيجوري كده، واخليها اذا كانت تظهر اتحكم في الفيزيبيليتي بتاعتها اذا كانت تظهر بس او هي تختفي بس. والريفت لينكس احنا لسه شارحين. اقوم دايس كانسل. كده انا جهزت الرسمة بتاعتي. هعمل نفس الخطوات تاني سريعا على السيلينج، نراجعها تاني مع بعض. بفتح الفيو اللي انا عايزه، بقوم دايس في ده لينك، بقوم فاتح ريفت لينك. انا بستضيفه باي هوست فيو. عايز اشوف اللينك الفيو بتاعي اللي هو انا دلوقتي اللي هو الدور التاني ابلاي، عايز اتحكم فيه براحتي، بقوم اعمل له كاستم. بعد كده من عايز اظهر الحاجات اللي هي زي الاسماء واخفي الجريدز دي فين في الانوتيشنز. اقوم جاي عند كاستم، اقوم معلم عليهم كلهم انمارك، انا عايز بس. بقوم نازل عند روم تاجز، اوكي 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 كده يبقى انا جاهز للمشروع بتاعي ان انا ابدا اتش باك.